Hi guys، بدك لقمة طيبة للولاد؟ donuts أحلى ترويقة عند الأولاد وكتير طيب. أول شي بدنا كباية حليب، نص كباية سكر، ملعقة كبيرة خميرة. هون بدي اترككم 10 دقايق برجع كمل. بعد 10 دقايق بدي زيد عليهم بيضتين، بخلطهم كتير منيح، فانيليا بخلطهم، وملعقتين كبار زبدة. بدي زيد 5 أكواب من الطحين، وهون بدي بلش أعجن. هاي العجينة اللي حصلت عليها بدي اتركها لمدة ساعة ساعتين ترتاح. من بعد ساعتين شوفوا المنظر، شوفوا قد ايه نفخت العجينة. بلش شغل فيها، بمد العجينة وبدي بلش قطعها للدوناتس. بدي استعمل طبة عندي على شكل دائرة، اي طبة عندكم على شكل دائرة فيكم تستخدموها، وبدي طبة صغيرة كمان للنص تصير بهيدا الشكل. وبس خلص بقليهم. من بعد القلي بزين. شوفوا المنظر اللي طلع عندي، وشوفوا قلبها كيف طلعت. يعني عجينة كتير ناجحة وطريقة كتير سهلة. صحتين.